Sunshine، شو قادرة تعملي لي بهذه اللحمة كونك مرته لل Doctor Food؟ خليني شوف انت Doctor Food شو قادر تعمل لي بهاي الدجاج. عندي كثير احتمالات، خلينا نشوف. والتحدي كثير كبير اليوم. مين اقوى شيف عندك عمل اجمل طبق بالدجاج؟ معلم حكيم. تفضل، هعمل لك احلى فروج بروستد. ومين افضل شيف بيعمل عندك لحمه؟ شيف صبحي. اهلا بال Doctor Food. رح نعمل انا وياك اطيب صفيحه بعلبكيه. قد بدك وقت لتحضر الصفيحه؟ 5 دقائق، والفروج 5 دقائق. بلش تقطيع اللحمة هلا. البندوره هلا مرحلة الفرم. قد ايه بده وقت معك ليكون جاهز مقطع؟ نص دقيقة دقيقة، 15 ثانية. بنحط البصل والفلفل الحلو، بهارات صفيح، ملح اول شيء، كمون، فلفل اسود، 7 بهارات، smoked paprika، كزبره ناعمة. نحط من فوق الخلطة وقت نخلطهم. يلا نقع بسرعة. قد ايه بعد في وقت عندك Sunshine؟ دقيقتين بس. يلا شيف صبحي. يلا بهارات بروستد. ايوه. فتح لي عجين. بهارات البروستد. بلش خلط. على القلب. حطوا اللحمة على العجين. حطوهم بالفرن. Doctor Food انت ما خلصت؟ كثرة الطباخين تخرق الطبخة. ونحن صرنا جاهزين. نحن كمان. تفضلي Sunshine. شو هيدا العيران؟ انت عندك عيران اطيب من هيدا؟ Wow، مثل الجميع. كثير fresh وطيب. بدي اياك تذوق الصفيحه البعلبكيه. اللحمة كثير طيب، العجينة رائعة جدا. كثير طيب. خلينا ندورك الدجاج. شوفي. Wow، دوق. كثير طيب. انت ابدعت تشاور. قد ايه بدنا نسعر صحن البروستد عند صفيحه ولبن؟ 16 دولار. ودزينة الصفيحة. شو رايك نسعرها 550؟ على هيك نوعية كثير رخيصة. إذا حدا بده ياكل فروج بروستد بيجي عند صفيحة ولبن، بيطلب اللي حضرته أنا والشيف حكيم. اطلبوا صفيحة من الشيف صبحي. ما تخيل صفيحة ولبن ببيع بروستد هالقد. قول للعالم إذا يجوا يجربوا. قد ايه رقم التليفون؟ نحن موجودين على كورنيش المزرعة 81 215 743.